فعلا خبر يثلج الصدر، وكنشوف الابتسامه على المحيا ديالك، وانا كذلك يعني في واحد الحاله ديال الفرح وسرور بالقدر اللي حسينا بالمراره ديال الواقعه الاجرامي اللي استهدفها الطفل ديال الضحيه ديال موسم مولاي عبد الله، بالقدر الذي اثلج صدورنا الخبر السار والجيد السار اللي هو خبر تدخل ديال الاميره ديال مريم رئيسه المرصد الوطني لحقوق الطفل، التي قطعت اليقين، يعني قطعت اليقين واعطت يعني اوامرها الساميه من اجل التكفل بالطفل، يعني في اطار المواكبه الطبيه والنفسيه والبدنيه ان شاء الله. وهذا الخبر يعني في الصباح وانا كنخرج من الفندق كنتناول الفطور ديالي ولا زلت افكر يعني في الرد ديال السيد قاضي التحقيق، واش غير التدبير ولا ما غيرش التدبير، واش الطلب اللي وضعته ليه هذه يومين على اساس انه يعاود يغير التدبير ديال تسليم الطفل الام ديالو والالتحاق باليوسفيه مجددا، وبالتالي يعني البقاء ديالو في محيط ديال الاقارب ديال الجونات، كان قرار قاسي علينا جميعا واللي تبعوا جميع المغاربه، كان قرار قاسي وكان قرار يعني غير ملائم. ولكن التدخل ديال هذه الاميره الجليله، هذه الاميره التي هي ايقونه، وهي يعني اميره طيبه القلب، الابتسامه لا تفرق محاياها، اليوم يعني اثبتت لنا بالملموس على انها ايقونه فعلا، وقد كان تدخلها حاسما واخرس كل الالسنه. تدخلت وجاءني الاتصال صبيحه اليوم، ويعني استقبلته كقطعه ثلج على قلبي، وبالتالي اعطيت الاوامر مشات السياره خاصه الى مدينه اليوسفيه، وهي الان تحمل الطفل وعلى متنها ايضا والدته وشقيقته اللي غادي يلتحقوا بنا هنا في جديده، على اساس ان يتم الحاق الطفل ب المؤسسه اللي هي جمعيه مفتاح وحلول اللي كترأسها الرئيسه او السيده سميره البقالي.